ابن القيم رحمه الله في كلامه عندما قال: كل ما جاء في كتاب الله جاء في سورة البقرة، وكل ما جاء في سورة البقرة جاء في سورة الفاتحة، وكل ما جاء في سورة الفاتحة جاء في قوله تعالى: إياك نعبد وإياك نستعين. ما أقيمت الشريعة ولا أقيمت السماوات والأرض إلا من أجل تحقيق لا إله إلا الله. ولذلك بعض الناس يتعجب عندما نكثر من الكلام في العقيدة وفي التوحيد. هذا هو الأصل أصلا، هذا هو الأصل، دائما التذكير بالتوحيد. ويقول ابن القيم رحمه الله: القرآن كله توحيد، إما دعوة للتوحيد، وإما التحذير من الشرك، أو تبيين ما يترتب على التوحيد، أو ما يترتب على من جزاء للموحدين في الآخرة، وما يترتب من عقاب للمشركين، والأعمال التي شرعها الله سبحانه وتعالى من تفصيلات هذه الشريعة المؤدية في النهاية إلى تحقيق العبودية لله سبحانه وتعالى. إذن كل هذا من أجل التوحيد. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون.